عذاب يسنيت إيقتا ما سيان بدين يجو صل نفسك أخي الحبيب ميلو بوتي غافر يا بو ميلو بوتي غافر فما الذي أخرج أبوين من الجنة أبوتي تينيا لمن جنة مال تباس كيف غافر دمي هوا في آدمي في هوا أنيو جنة باس دار لذة ونعيم جندك أناني جند مئاوى جند بكفر إيوانيات يا آدم ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة يا آدم سي فيها ولا يكون قبضة جنة غيس وكلا من حيث شئتما نيادا بكفتني نيادا بكفتني وام فيتن نيادا ولا تقرب هذه الشجرة مخانة تمون دياتنا فتكون من الظالمين ظالمة مخانة تندياتنا كنايتني تندياتنا مخانة أكتهتو مخادو في إبليس ويا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى جين مخيو مخانة ربي نياتي سنجيب لبيتات إمبيخو مالي بجي أكاتي زلالة من جيران نيفي بر شجرة الخلد بر إني كون كإني خرم ربي نياتي سنجاو شجرة الخلد شجرة مخيو نياتي آتي زلالة مجرات المنا ما إلا أما دوه فدا سيقله دوم فد شجرة الخلد ينين أكا قرتي كنين متى دبا شنتمي كنين متى دبا لما كنين متى مارد دفه يعني قرتي كنين كنن تقين آو جانين كنياتي قرتي ميري بما شنتمن سنو جران نجيه يا إخواني هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى جين مخيزة يونيا تزلالم تيسو موتمان أمن نيقرتي أنغو وملك لا يبلى أنغو دومن خنار كتابر خناف سكسينجي أكسيه نيادو ري نيادو gize ni nyaate uchuuni sala churra obir sababa adam nyaate ni sis kulla lalab dilin garte na warra manaju hoballeisti dilin abban dalagu mana fi ilman chu hoballeisti dili hadi dalaydu akana goti mana warra manaju fakkamale goda bala walini tibuti adam mukhanyate hawas kulla adamis kulla akasiye mukhana ran tayna ga intukinan sininje me ba sila chuba ba samis bua ba jannata kaisa bua samir rais شوف دلينا كان مغوت لالت لا الماسيان وانسين مغوت inda geysumi waan goyte waasitti man maasiyaan sigartee makhinaate tindemu dukana khega jaiba odo jartik abdu zina goot ega odo jartik abdu zina goot haram dale jutan tam baftu gafa kan garte khuno khanis makhinan garagalte dukanenis kuno dume malte dara dukke يقلب كفيه على ما أنفق أسن تاتيجو أكسر سورة الكافي يقلب كفيه على ما أنفق يبري قرتي دچي قوتي خولي دان دچي قرتي قوتيجو خولي ني بيتابي ورق أولچن قرتي مالا كان أولچن أورون دارا تاتي يقلب كفيه على ما أنفق وان باسرت وي مالا بغي زلان أزيب باسو بعد ديجو قرتي وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم يا ربي سبحانه وتعالى أبو بلاي سنتويتو حركة خيسنين في الدن حركة خيتين دكانة خي في الرافته حركة خيتين دنياتي منا خي بلليستي حركة خيتين مخيناتي غرتي كيسين غرغلتي داراتا تغوت عنغا لبو تي بافتو عنغا لبو المخيتي بافتو سببا ديلي تيتيتين سيقالا دار اللذة والنعيم والسرور غند غرتيك أناني غند غاري غند ربشان نجره غند غرتي مصروف نجره مصروف خني نجره هواو جبشننو يارتيو جبشننو مصروفا فدي وچوتيادي خرامنا خفلي يلم سورة الطه قراني جرامي تاي يا آدم تاي بوديو أسي غباته سيغلي مصروفا سمودتا نياتا هوا جرا دوغاتي جرا إسي وباسو إسي نياچسو أتي نياچو أتي وبا تيدي رغو خرامنا سيغتا وچو بتو سيغتا تو تاي آدم مخفنا انتقين تاي غربا آدم وغودي تاي سوشال ميديا خنرت وان انتان انجيني تاي رب الرخي جيبان كايني
تاي رسول الله صلوات ربي السلام عليك جيبان كايني تاي علماء تنرك جيبان كايني قد تاي كابين سيغرتي ربي سيك أبو همادا قد إيجا إذن دوبا قاد دي باي قطع باي ينبو باي ينتخي سايس باي سمير رئيس بوا إلى داري الألم قند چنكي قند هرار قند فتنا قند يوغرتي أسين أوراتنا شوفتي أورام براسي بنمت هاي في فوقمة كان أركض جيزين كنا قولي خان توچينو نيجا غوتا كونو مالتو نكوب ستيانو غوتا كمالا كتشبازا إيجا يونغو يكم شان أركض كم شان غوتا كدومتي كايرا راولايچو مالو ما يابوليسو كدكم غند غرتي راحتي متي أكسبه دار الدنيا وليس دار راحة غند راحتي متي غند جنجيت لقد خلقنا الإنسان في كبد غند خنتي راحة كدو تخجيب ده سيمي ورغرتي زعات دقيقة دولار مليون وسوار كته سيغله ور دقيقة يورو دبا تربا في تربا تمي لما أرغتو دقيقة خنيو كان أركته ور برا دقيقة غبي ميكا غلاف بالله عليك لا دلي مالك آخون ركو إني خيسا جيرو راو شوفا خليسا تدامي تاتي غرتي ونيسا تزيرو تاتي إجسا تتدابيني ديبسا مالي نخون مالي إساخون إجا تكيو إني دابي غرتي إجي تكيو دامي تاتي مع سلامة تاتي چل تاتي ني ديبسا بي إجا ربين كوچيسي نمني ديبسو جيرا وني ربين دارا قده وني ارتفشاليو غرتي وني سيغو رمالي سيف تول چيز سيف ديبستي وني ربي سن تربين تول چيزن سيف ديبسا مالي نخون خليتي تداوي تاتي سيف ديبسا خنم تو قرام فرن خنم تو كوسين كنني تن وسيف ديبسا سيف تولچا سنبخي خياي دو مغرتي سيفوني غدا بالله عليك نيما غدو خيس جرت اذن المعاصي وما الذي اخرج ابليس من ملكوت السماوات ابليس مالتو سميدا غدربه سميدا مالتو غتريه وطرده ولعنه أريه غرتي أباري رب فجعل صورته أقبح صورة سيقال وحل عليه غضب الرب سبحانه وتعالى دل سور ربي سرتاته مالسا إبليس وني غرتي سمي سدر بمال دلي آدم مالتو چيباس دلي مخلوق دعا كغيا في غيتي قنالان يرخين أمرين دليتو ندو أمتو وما الذي أغرق أهل الكفر من قوم نوح أمة كافرة قرتي ربك كفر أمة نبي الله نوح مالتو الآخر كلهم حتى على الماء فوق رؤوس الجبل هنگا بشان تيقو دي غندا بوتو ونقول يقال خير سبب ماليتين أمني نبي الله نوح كجرتي على خمن بسبب الذنوب سبب دليت إيجا وما الذي سلط الريح على قوم عاد إلين ربي سبحانه وتعالى 7 ليال و8 أيام ويا تربا ويا ميكا غرتي والجلا ربينك إلين ساندارا قد والرعاد مالف سبب الذنوب ريف كساني خلف الرجيس إيجا وما الذي أرسل على ثمود ورسمود السيحة ملايكان دفتات إيجت إيجنس ملايكات دمتهن
حتى قطعت قلوبهم في أجوافهم قطعت أنين هوب ينتقون قرتي واسطي أبو في هنگم تكريفت هنگم تكريفت لفدويت إينسا ملايكا إينيو دند إينسي ملايكا خغوتكت أني ساني تنغرتي أدروس قا غودي غرتي خوچيسو سنين دومان وما الذي أغرق فرعون وقومه في البحر فرعون في أمة بهرت مالتو على أخي ها يقول ليسو مالتو على أخي دليل ما سيان وما الذي خسف بقارون قارون غرتي تريليوني تلكاوم أبيني أكان قبو قارون ججو مالك أما خنا واتك وما الذي خسف بقارون وداره وماله وأهله الأرض وريسا قارون متايسا منايسا هريسا ورسا أكجروت والإندرجم دتشي خوتيني إلى أما قديما أين يكس قري بسبب الذنوب دلي أنهلك وفينا الصالحون ني على خمنا نخيس قرتي على نمنا جاجرون ولين على خمتا ولين بدن ما الذي مسخ بأصحاب السبت ورقوا يا سبتي يهودا قرتي سبتي ديما ربي قبر عجيني ويا فلنا سبتي فلنا يهودان نصارى على ده فلنا جان أمني مسلمة جمة فرت جمة غير مسجدة نصارى يهودان سبتي قرتي ديما غير ربي قبرتن ديما غير عبادة قرطمي غورو نجاني تتان بولا قطني قرتي ويا سبتي شران قرتي قرطمي نسي وتالتي بولا سنت ويا نسان غورة يوم سبتي غلط غنم على دادو فني غورة سبتي موچي سنت قرتي قرطمي شوف شودا إنسان نما لبو ساني شودا في دير ربي سبحانه وتعالى قردة والخنازير جلد إيسا في خرق الرد بس ربي سبحانه وتعالى إيقا أما ورى جمات إيسي قويا جمتا دلقوها مسلمة غنا مال جتامت صلاة جمتا إيسي قويا جمتا دلقينا إتي شريعة الإسلام صلاة دروها صلاة بود صلاة درو اللي هو أقول قرأت أما إمو غنا ما عندك سنجت صلاة بود أمو فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله جي صلاة فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض صلاة في تنان ديما غرا دلقات إيسانية شريعة الإسلام ويا جمتا ويتصلاة ولكن مو جمّا قرتي خان سلان نكمل دلقا دليدا بالله عليك أكمل سلان جمّا قرتي شيخانا كنان جرا بيا ماريتين جرا كنو آمتا قوتو جمّا سلان نمني قويا جمّا سدي والجل قرتي أزري تكملي جمّا رهافي كتب من المنافقين منافق الراب الرئيفة من منافق أسم بلاقل أبا الله قلوب مملك قلبي غوغوي سماس ربي سبحانه وتعالى قلبي ني غوغوي أكمن نمني بو جمعتك أزري ملياف جمعة لما لما دا أزري مليك كمياف جمعة صدفة أزري مليك كمياف سبحان الله أما تقوتو خنون دين جمعة دا كمنو هل أنت عبد الله أم أنت عبد الدينار والدرهم أتي قبل دولار في يوروتي مو قبل ربي تاتي أتي عبد الرحمن أتي مو عبد الدينار والدرامين قس ما سيا تلي ودو إقابة قرتي والرباتي جماسة دي والجلافة تكا قلبي قوي سيدي لما دا قرتي كتب من المنافقين حديث سيات كتب من المنافقين منافق الرابع ريفا منافق أجايبا خبراتي منافق أجادوبا أما سيقلتي خسارة متخيسي جروا أغرتي حالا متخيسي جروا أغرتي أكنت ورسبتي غرتي ديدي إبادة ديدي ونچي غرتي قرطمي قرتي جلد إسا في خركر رد بس ربي سبحانه وتعالى
dubartii irratti walaysa biwaajib dubartii irratti waajibaa miti jimmaan